Woman, take me on the arm like a baby. Woman, take me on the arm like a baby. Woman, take me تنبلون تنبلون. والله برافو، والله ترى ما عندنا عوجة، بنعرف نغني بالانجليزي والله. ما قاعدة في الفيديو من الصباح لهوايد الليل وما نتعلم الشي شنو؟ نحن حمير شايلات قرب. تعرف عملوها في البارح في ضل الضحى، بعد ما جاتني حجة هنايا بالشمار وعرفنا بورصة المشاعر قفلت على كم نقطة، وعرفنا المرشحات للشطب والتسجيلات بعد دق القمح، انبطحت يا زول وخطيت الطاقية فيه الشيء ودردمت لي سفة وقبلت عليه الحيطة. وجاك ابليس ونقرش لك عوده وبحر الرضا على غشم. يا زول دخلت لك مغامرات ثقيلة. الغريبة شنو؟ تجي طيارة شحنة خواجيات سمحات مروقات مغندلات، وتقول كده الطيارة تتفرطق حتة حتة. ثلاثة خواجيات وقعوا في بيتي ده حق القش ده، قال لي thank you، we love you، لانك انقذت حياتنا. اهو عليك. يا زول ساقني ليك لندن واعلنوني بطل قومي وفتحوا لي البنك، قالوا لي ريالات، دولارات، جنيهات، استرلينيات، يورات، شيل زي ما عاوز الا تظلمك مخلايتك. ان شاء الله خميت وخمشت خمش تقيل. شوف المشكلة، الشاكل فوق الثلاثة، اي واحدة تقول لهم I love you، I love you، وانا اقول لهم حتى انا، حتى انا، حتى انا. شفت كيف؟ اها. اها، شنو هذول؟ السفه مسخت جدعتها، قمت لقيت الحلة دي تسوي صن. الكلب ده كان داير ينبح، كان ما اتكل في حيطة ما يقدر ينبح، جفاف شيء. الله يا فكرة، انت اخوي ما تجي نعرس لنا خوايات. الانجليزي حقنا ده كله يا veritable، نمشي بيه وين؟ انت هاي الانجليزي انت قايله مشكلة متعوي خشم وقال لي بشال عليه no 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 no. والله ما نوفر يا كده الخواجيات نعمه مع البترول ده، ما قال لنا اثنين كده طافرات تطق نعرس ونبقى ناس فواتح ساكت. نسواننا ديل حكايتي شنو؟ الواحدة مما تلد الولدة الأولانية تقعد تطقطق زي الراكوبة مع العصار. وضرب مثل يعني من حيث الحركة الميكانيكية حدث ولا حرج. الواحدة كان دايرة تقعد في الواطه دي، كان ما قالت ليلة يا كباشي البحر الماشي. لا لا يا رعودو. الليلة واقودو. الليلة يا الفداري القطع البحر جاري، والليلة يا الخمسة اللي ما بتحملوا اللمسة، الليلة يا بكيعان وتا يلا في سرحان وفوق الرسول، يلا لي يلا لي يلا لي، ما بتقعد ما بتقعد أصير. خلاص يا الحاج يا اخوي، رضينا بالخوايات لكن برضا بينا. ها عرس الحاج دفع الله اضنينه مليانات صوف، شافته واحدة قالت له I love you because your nose، ونحن النغرين عندنا. فيكس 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 فيكس. رايك شنو في بنت الفيكس دي؟ لا خلاص نبدا بهذه لا من هي نديك، لكن ميك صيرونا دحين، ميك صيرونا. والله من حيث قصيرونة قصيرونة، لكن بتطير فركة دي. حسمح رح نقرب عليها قبال ما تطير. انا زول سجن سجن، غرامة غرامة. فيكس فيكس فيكس. عندك فيكس؟ فيكسي في فيكسي. كذا اول شيء عدينا اثنين فيكسي بارد كذي، كان لقيناه كارب اكبر كمية بنشيلها منك. فيكسي اثنين. والله ترى ما عندك عوجة والله. كده الحاجة يا اخوي قدر الانجليزي اللي عندك يعني اشعلها اشعلها. شوف فصيلة وفصيلة، يابانية كورية صينية. هاي صينية ولا طبق، احنا ما ومالها. المهم خواييه خواييه بالتلفكس. ها قلت ليكي فيكسي فيكسي. good morning والرحمة والبركة. والله ما شغالة بك الشغلة معلش. هاي بالتلفكس هاي هاي دبايوة. شو شنلة؟ اتنينا دبايوة جبتك مشكاكني. شان شو؟ يا ولد خلي ولدي والله موافقة من حيث المبدأ. إيه اسمك شنو المبروك؟ اسمك شنو؟ شان شو؟ بتضحك بالعربي. قالت لك عشان شنو؟ قلت لك يا بنت الفيكسوي والله نحن بنقدس الحياة الزوجية دي، بنقدس حجرة مرة واحدة. بيجوها؟ وحياته محبتي إرس عاوزين على غاز سوا سوا عاوزين nation nation no separation. no separation؟ على الطلاق الموت ده ما يفرقنا، وشعار الإخلاص والوفاء. بيجو؟ كده اقعد لنا في الواطة دي عشان نبين الموضوع من الفيكس للبيجو. كده بنت الفيكسي كده عيني جاي عيني جاي. جاي جو؟ بنت الفيكس على الكتابة دي ما حقتكم، الشيرة دي الشيرة دي ما رمز الخضرة. بيجو؟ إيه انت الحاجة يا اخوي البيجو باللغة الانجليزية دي ولا الصينية دي شجرة ولا شنو؟ شفت يا المبروقة الشعبتين ديل رمز التآلف، والشفافيه والحنكول ده رمز المصداقية. معاي في الحتة دي انتي؟ شو شان ايوه ضحكت، انبسطت والله، وقفت جري وصدقه. زيد زيد زيد. معاي في الحتة دي. والرسمه دي اعتبريها نجيله مزعمطه. نجيلة؟ هاي مالو اتعلم زعميط النجايل في البلد دي. نجيلة. التنبلول ضحكت. هاي نجيله زعمطيشن ونلحس الاسكريم لحسيشن. قول لها شوفي لنا كمان مقدار واحدة يعني اطول منك شوية كده لينا. قول لها قول لها قول لها. هوي نجيله مزعمطه I love you وزارينا غير الله اللي يجي يقلعنا. نجيلة. هاي. وقعناها المسدار. هاي. نجيلة. ها فوق النبي فوق النبي، ارفع لها الكوباية دي، قول لها عاوزين سلام. كسرتني كسرتني كسرتني. كسوري شديد. لا لا، فوقي كوفي عنان، فوقي كوفي عنان من كسر النسوان، كسرتنا وطارت. قدلة عصرية يا لطيف فيها حنية، يا لطيف والدموع مية، يا لطيف كله بالنية، يا لطيف قلب العجوز بنية، يا لطيف. أسرع منوفل أسرع، ألكع ألكع ألكع، quickly quickly. مالك من خلع زي القمصان المطفر له من شام مقلوب. كمل كمل عليك كمل عليك، جيب ضهرك جاي ما يسمعوني. جيب جيب. في شنو في شنو في شنو سيحت ركبي؟ حاجة ب70. هنا قبال الضارب اللفة. شوف شوف الكيس الخام والزول ده عليك النبي كبرت كيس. يا جماعة كيس الخميس الحاج، اريته كان كيسان المقابلة كده. انت في الكيس المشحط العروق ولا شوف القدله وشوف التوقيت زي ما بيقولوا الشعراء، والشمس عجله للغروب. شوف البطيخه شايله كيفين، شايل البطيخه ذاته كشف حال، فوق كتفك مشكلة، تحت باطك المشكلة الكبرى، مسخرة والله عديل كده. بعدين الزول ده بيته ليه قدام؟ ما سالتني المنزل ورا في طرف الحلة شنو؟ بعد ال70 ضربوا الهمبريب وربط له مكنه شبابية وعرس له بنيه تقدر على 20. عقبالك عقبالك. امين امين. والكيس التخين والشط الفصحين عليه جزيم الزمن ده كان قالوا ميل ميل. الزمن انبطح وفي صعيد اخر انبرش عديل انبرش. ده الخميس الثالث الزول ده ينزل بياي. اها، والمرة الكبيرة عايشة على الهواء مباشرة ولا كيف؟ والله في ملاحظة كدي أظنها فاتت عليك يا منوفلي. ايده اليمين فيها الكيس والبطيخة، والشمال فيها غيارات في حقيبة. الراس رئيس الأعضاء. ده شنو شايل الزول ده؟ حطب صباغ. ناس الزريبة مكسرينه بطريقة فنية يستحقوا عليها شهادة الأيزو. يا خي خجلت النظارة منها فرق الشدر. الجياب جاب الحطب وبلح الرطب. يوم تلقيته لك في سوق التمر يزعل مين بالتمودة، وقد ما لقاها ملا مخلايته جاوه وبركاوي. قالوا يكبر عرطان لبن ويفقش فوق كوز بلح، وبعد الخروج ترقد تنوم، والعنقريب مفرش كدي بين القبره والترية السالي يطنقع لك بالكورة لما النجم ده يقعد يكنتك فيك على الكورة. هو المرة الكبيرة منابه شنو؟ تبرز الله الكمونية وكون تبش مع ناس الحلة. وعليه قول المثل كثير الفشفاش عليهم الفضل تاكلوا الزغريد. كذا الحي يا اخوي قوم رح نمشي وراه حتى نراه. وعليه جزيمة الليلة كان نضايقه في كيسه ده وفد قاعدة ل 12 13 صراحة شفت شنو منقوم منه. الخميس الفات ضايقته ليك وقمت سألته ليك سؤال كده تجريمي. قلت له مزعول منا الخير، المرة الأولانية خلت لها شنو؟ قامت نحنح بعد ما شفت مخ القصير، قال لي الله يا خلي خانتهم راسا ابيض تطقطق كلها زي عجلة اللجار، اسوي لها شنو؟ الحي يا اخوي ما تجي نضرب عصفورين بحجر، بعد ما نضرب كيس الزول ده نمشي نودي لها الشمار على الهواء مباشرة ونوصف اللي شفناه. نعم ماله؟ نبقى زي سواق البنطون يقطع الحرامية ويلحقوا للبوليس. على البيت سلام. السلام عليكم. منو؟ ده نحن ود موزين. منوفل والحاجة المبروكة الما مشروكة. نتفضل. اتفضل اتفضل يا منوفل اتفضل. انت الفضيلة ابوكم جا ولا شنو؟ الخميس ده بيجيب الناس من دار فاس. تجيها يما. هتدخل بصداقات وتمرق بمداغات وتطقطق كله بتل حطب الساقية ان بدور بنا. انت يا منوفة دي الزول اللي بيتهبع ويتوقع ويتطاول ويتقاصر مع المغارب ده دحين معي هناي. الزول الشايل الاكياس والبلح والفواكه والحطب. والله كان ما خاف الكذب بقول يا هو ذاته. يا هو بشبار شايل اكياس ودار ياكل، اخاف الاكل بينفعه، ان شاء الله ياكل العيش وبشعت ربي ورجيته عليه. ما بشوف. يشوف وين المكوكة والمروكة بالمظلط، البطن التجون مثل بطن العجول. لكن والله عدالة ما في. انتوا دحين حاجة جاب لكم digital، المرة الثانية جاب لها واحد صوت في الغنوات ساكت. يدقوا له الحانوت ضيقة تلقى ها. عليه جزيمة كان شفتيه لابس ال training suit وعامل فيها ولا مايكل اوين. ثلاثة خمايس انزل بغاد عند المرة الصغيرة. ها ولا غيسة راسك قدر ده وكرار. بيجوز له يباري له بنية عمره 20 سنة وكرعاه رقاق بلبن يجوز. إبارة قداحته بالحلال شحت ربي وماني خاتي عليه. إبارة قطاعتها حتى هي كمان عاملة كده مثل جداد الطرشة. والله ظلم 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 والله يا جماعة، والله ظلم صرف. عليك الله ده أما الظلم القد طبقة اللوزون ذاته هسه بعد إخلاصك ليه ده والوفا امشي. إن شاء الله يتوفى، إن شاء الله يتوفى وكنت دفناه في القمر السمحة دي وجبنا عن قريب وزقنا هنا. ده كله ساهل، التضحيات الجسام والفطور يداد والغدا حمام وفي النص بيض. يبيض نايم عيونه يتقلع عن سنونه كان داير لي قبضه في حلقومه. هسه عليك النبي شعورك شنو؟ شعور يمه بمرض الجدع. الزولة دي الحاجة أخوي ما بهمها كان عرس فيها راجلها. nonsense. أحمد الله ما لنا شايفين علي شنو؟ والله في واحد راجل عرس فوقها الجداد حاضنه فيه تكل العواسه قبضتها دعكت بها الصاج خلت عياطه واقف. مبري هوي انا بطني باردة وعيني رايقة واحمد الله لا ما نموت واسمعوني اوريكم وعليكم الله ما كلمتوه. انا بقري في المدرسة واولادي في الزريبه وطهرت حوشي وبنيت الولد الصغير، انا على بشبار وانا على ابوه بلعبار. انت على مسوي اكثر من كده. هل ننسى أياما مضت فرحا قضيناه، لن ننسى أياما مضت مرحا وعشناها. ها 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 ها. أنا خبراء الجامعة. عليه جزيمة لقاط كبابي في الجامعة ولا شاه بندر السوق الحاج. ها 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 ها. لكن يا منوفلي قبال ما تخد كراعك في عتبة الجامعة حقه يشوف لك حجاب مضاد للعواطف السرمدية ترقد لك بنية بنظرة عاطفية المعبود بالحق تخلي ريشك كوم. هيا الغرام خلينا اللي يحبني البلد يغطي حجري كله. اوعك تطقش الكباوي وترقدين قروش. ها قلوبنا الحاجة اخوي وقفا زمان وشغالين بالفشفاش ساكت. الكافتيريا الماشيين يشتغل فوق دي في جامعة القوشاب كلية البشترة قسم المشاعر رقدت مرقيقة ما طالبات همباتيات يشيلن قريبك ضحى والاثنين من الجامعة ما تعرفها. انا يا اخوي نصوت الكلالي دي جت كلية. قالوا مرة دخلت قعونجة الجامعة النطة الأولى للقعونجة 100 طالبة دخل مكتب العميد ومكتب العميد بيشيل 8 بس. النطة الثانية للقعونجة طبعا وحدها ضرب اللي قسم النجدة والعمليات. النطة الثالثة يا زول 10 غمرا كان ما ولاد الحلة عبيد عليهن قبضوها والله كان حصلت كارثة بيئية. وين أصل أي قسي و10 أسماء ما يساوي حروف عبد الجليل ودعط المنان بن الألبار. حتى الشركة 8 في جوالويكا الواحد يقول البتيخة منه وطمه يقول هسه عليك الله كان تلب عليهم حرامي كيف يعني الوضع؟ خلاص يا اخوي كده نمشي ونشيل معانا قعونجتين 3 كده يعني. كان في واحدة عجبتنا وناس شباب الماي دي ضايقونا طوال نسلط علينا القعون. حتى بنات الغورة الواحدة فيهم زمان تسك الحمار وتقبضه وتدقه نام يعرف حاجة. عليه جريمة بنت اللي ودى بكمتر زمان كريم سعيد ودى النقر ما بخوفها دخلت الجامعة اتعولمت تب. وبتاكل الكسرة، قالت بتعمل لي انت الرمشه. الله زمان شغالة في العيش ده زرد مقطع مقطع. لكن يا عم نوفل انت الطرشه دي انت من وين؟ والله ده اخوي من قريب شوية ده الضمير. لكن اظننا مقسوم لنا يعني جو شاعري خطير، مشاعر قعونجيه. يا اخي حتى في الجامعة ده روق كدي ودمه نقع. اول مرة جاء الجامعة دي طاقته طول كدي وعكازه طول كدي والسبحه جاره بالواطع، لما فيه صباح الخير مساء الخير يا عمو good morning. عليك امان الله السبحة المترين دي خلاها لك 33 حبه عند اللزوم. ولبس له فنيله قط مكتوب فيها كلام بالانجليزي ما عرفته، وقدامه علامة صاحة. زمان يا زول كان كعب يقلع حبه العيش من النملة، بقى رقيق وحنين وكلامه كله fantastic، okay okay very good، no problem no problem. وبعدين عارف نقعد نتلفظ زي سيد الكبكبيه، دي صغيرة ودي حميره ودي جريقه ودي ما بيصرح بها وما بجيب اسمها. هايتو اللي بقت فيه حمدته انا خايفة تبقى علينا. اي شالت قلب حمدته ان شاء الله ما. لا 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 نزل ايدك نزل ايدك يا اخي، غلطان المقوشي ما غلطانة هي. حمدته ده في بنات الحلة تلقاه بنيه كده معجبه تتبسم له ويدنقر، هي تمشي كي وهو يمشي كي. اول ما يصل بيته ويشنقل عليه قفاه يقعد يتوضا بلا مويه ويغني انا يا جميل حي. انت اخوي حكايته عارفها بالتفاصيل الممله. قد اقول عشان معني ما نقع في نفس الحفرة اللي وقع فيها حمدته. بشنطة الحديد يا منوفلي جايبنا البار حمدته شايل هموم الغلابة والغبش والمساكين عشان يبقى حاجة. والله يبقى شاعر عديل على الحاج. كم القراية يعني اكامت مجان والمعايف مجان ما بيقرا ذاته. يا زول زول جاء عمل واخضر وشباك وعزراء وما مرتبط وشاطر والجنى وسيم، البنات عين له بالرقاريق. اريتني كان في محله. اها نعل ما لمت فيه واحد كدي فرايحيه وصريحة وقنطرت قلبه كدي وشاتته او السايد لعبه تقول. يا زول زولك شافته واحدة بتحيشان برلومه لكن اللسان عندها. الما عنده لسان اخوي فقري وفلسان. كشحته لك بالابتسامه الاولى مرت جوهر القايم. التنبلولولولول. ابتسامة صباحية توشوش في الخمايل دقت في العارضة. الليلة يا ابن الضاره ما آتي الضارة. زرته لك يوم بين الكافتيريا وركن النقاش وكشحته لك بهاتريك ابتسامات وقعدت تزامط في النيلة وهو يطرقع في اصابعيه ويبلع في ريقه وشلاليفه بقى غبش ووقف عديل شوال البصل. يا جامع يا رغيب يا جامع يا رغيب. قالت ليه وعين جاي، رفع عينه وليته كان عمى الساعة كشحت لك بابتسامة كده مستعجلة وقالت له I love you لما انضرب لمبة الصوت. تنبلولولولول. أنا كان قالوا لي كلام ناعم زي ده كدي مش أضرب لمبة الصوت، أضرب الهوا جير عديل. الذين شنو؟ زولك بعد ما ضرب لمبة الصوت وخانوا التعبير قوشب وفط سطر وغزله اتلخبط وسلكه عريان يشطشط وينطط ويسوي حتنا حتنا حتنا. شيخ النقاي قال له ما لقى حمدته، قال له I love you too. يا دول راح عليها الجامعة دي، لكن عليه الجزيمة تقدر لا من واحدة تقول لها I love you فتح عكاز ما زيده. اللي اندراول علينا ما مكفيانا تب، عاوزات كمان يفرضن علينا ضرائب جديدة ولا شنو؟ منوفلي اخريك تربي عيالك. والله قالوا الجيم بعد ال40 اصله ما بتداوى. انا خايفك بعد الحالة دي تقعد تساكن في العربات وتبقى مجنون زلط وتجيب في الصينية ساكت. والله بيني وبينك البنات زي الكبسولات ديل ارفع عن الضغط وينزل عن السكري. بحذرك اعمل حسابك، كان قوشبت مش كان بلعت فاليومتين، كان بلعت دكتور الصباح دكتورين عند اللزوم، القوشاب ما فارقك. على قولك الخلع دخلناها فينا ستات الشاي ما مرقت، ماشيين عليه ستات اللي هي السكري. لكن الحاجة اخوي ما اكل المدردم ليمون. والله فين ذهب مخزون قديم وفين عقارب تحت الهشيم. يا لمت فينا واحدة خلتنا نساسق بالدريب، يا لمت فينا اخرى تخلي الواحد فينا وشه زي ترابيزة الكرشنجي. اراح ندخل الجامعة دي دخل شريف اهله في الريف. خلاص يا منوفل عشان ما نتطاقش وتقلش مننا انت امشي كدي وانا بمشي كدي. انا بمشي على ركن النقاش ده واللي بتناقشني الله قال بيقوله. انا عاوز اساسك كدي. يلا bye ciao. اعمل حسابك اخوي ما تتخرج بدبلوم علوم عاطفية. hi hi والرحمة والبركة. اشرت لي؟ لا يا اختي انا ما شغال في الجوازات. مش كنت رافع يدك كده؟ يا جماعة زول كان رفع يده يعني يصلي حجابه ساي يقول له الشرط ليا. انا بتصور انه في قاسم مشترك بيناتنا. وينه؟ ما شايفه. والله ده قاسم مشترك ده. الحدس بتاعي بيقول انه في نقطة التقاء حميمة جدا وندية خالص. يلا نقعد. ما تخلينا واقفين شماعة احسن. يلا كلمني عنك. ها؟ افكارك، مفرداتك، مبادئك. م? اكيد انت من المؤمنين بانه ليس بالخبز وحده يحيا الانسان. ما عدا الفطور والعشاء، عشاء ما في كلام، ما في. اذا خلاص يا مولاي. شنو الخلاص؟ اتفقنا على ان لا نختلف، ونحن لازم نتحدى بإرادة فولاذية. ايه دقيقة، نحن لسه لا ساسقنا لا زعمتنا نيلة لا ضربنا لمبسوط. الظاهر علاء دي ضربة ترانس عديكة دي. ولا يهمك، كله جاهز، ما عايزين أي حجر عكننا في بحيرة الصفانة. الشي شنو يعني؟ الشنطة بسيطة، كلمة شفيفة زاهية أجمل فستان زفاف، وكلمة رقيقة تانية نقضي ظهرنا للعالم. عقدتني. العقد؟ قلت العقد؟ ايوه عند الشاقة انا كبالي حبة الزوغة يا ود فرنجيلة استر على النجيلة. الحاج.